خوتي خواتاتي وفين زيدوا زيدوا تسمعوا قصة هاد خينا. تزوج صدق نادم، ندم مسكين. كي تيقول لك صام صام ونهار فطر فطر على بصلة، وهي اللي وقعت ليه. هاد خينا تيقول أنه خدام وعايش ما خاصه حتى حاجة، ومن نهار اللي خدم امو ولات شانتة بيه، ولات غير بركة وتدور وتعزل في البنات في الزوجات، ما خلات من اختارت وشافت ومن جابت ورات ليه، وهو تيتعزل تا هوايا، واللي شافها ما تعجبوش في شي حاجة. حتى لواحد النهار ورات واحد البنية باقا صغيرة وزوينة، عجباتو، واخيرا غادي يدخل القفص الذهبي. مشى خطبها وداروا الحلال، تزوجوا وجابها لدارو. من بداية الأسبوع الأول ديال الزواج بدات تتبان ليه هاد البنية عندها شي حاجة في شكل، واللي هي أنها كتاكل بزاف، عزيزة عليها الماكلة وكتاكل بالزربة، كطيب تحط الطبسيل كتزرب في الماكلة وتاكل بلا ما تكايس وبلا ما تسارح، لدرجة أنها كدير الصوت مجهد فاش كتكون تتاكل. يلا هو تياكل جوج دغيمات هي كتسالي الطبسيل. قال راه السيدة مفتوحة لها الشهية بالفرحة ديال بداية الزواج، ولكن مع الايام وشوية بشوية ماكلتها كثرات كثر من الاول، ولات تاكل بلا حساب. كتاكل الوجبات الاساسية وعاده ما بين الوجبات دايزه وتنقب. وكيقول باللي كيوصل الليل تضرب النص في الليل وتنوض مع 3، وتنوض تخرشش وتقلب في الثلاجة اش كاين ما يتكال، يا هي مطيشه يا خيز وتنقيه وتاكلو، يا الخبز دير فيه ال confiture ولا الزبدة ولا ما كانت حتى حاجة كدير الهريسه الحار في الخبز، هايه دير لك خبزه فيها الحار تضربها وتشرب عليها الماء وترجع تنعس. وملي كيمشيو عند فاميلتها كتاكل بنفس الطريقة، والديها وخوتها عندهم عادي بحال راه كتاكل عادية، عند فاميلته هو عاوتاني كتاكل بنفس الطريقة، تاكل بالزربه وما تسنى حد وما تسرح ودير الصوت، كيبقاو غير حالين فمهم وعينيهم ويشوفوا فيها. ولا تيحشم لدرجة انه اللي عرض عليه تيرفض ويدير السبه يقول راه عنده شي حاجة، غير باش ما يشوفوش المراة كتاكل بهذيك الطريقة. الشهرية ما بقاتش كتقدو، الشهرية ولا كيكمل بها الشهر غير بزاف، كثرة المصروف زاد عليه المصروف بزاف. لا جاب dessert كتسالي في يومين، جاب قرعه الشكلاط كتساليها في 3 ايام، confiture الزبدة كلشي هكاك. القضية اللي كيديروها الناس في سيمانه كتكملها هي في 3 ايام، لدرجة انه هو ما بقاش كيشبع، يحشم يقول لي حط لي في الطبسيل بوحدي. كدير معاه الماراطون غير تحط الطبسيل صافي السباق، واخا يضل يتسابق هوايا والو، كتسبقو تكمل الطبسيل وتخليه. ما بقاش كيشبع في دارو، ولا خاصو ياكل حتى في الزنقة باش يلاه شوية الا شبع، كثر عليه المصروف. وحل هضر معاها وقال ليها ولي كولي بشوية ما تبقيش تزربي. قالت ليها ويلي مالي ما تنزرب ما والو، هذيك هي الماكلة العادية. الواحد خاصو ياكل في خطره وينوض صافي، ماشي يبقى يتلمس بالشويه. ايوا كيف ما قال ليها تعطيه الجواب، يقول لها علاش كتنوضي في الليل تاكلي؟ كتقول لها ويلي انت مالك تحاسب معايا على الخبز حتى هو، جاني الجوع خاصني نوض ناكل شوية. والمشكل هي انها ماشي شي غليظة، واخا ديك الماكلة كاملة ما كتزادش وغير ضعيفة. واش عندها السينتا ولا عندها شي مرض الله اعلم. دابا هو يا حار وما عرف ما يدير، قالك في جيبو تقصح، شهر ولا كيكملو غير بالكريدي غير بزز. وهما دابا في بداية الزواج، كيقول باقي ما ولد معاها ما والو. كيقول لي واحد الراس سلت تاعد والديها طلق وتفك. واحد الراس تيقول راه عاجباه ودرويشه ظريفة وبغاها، واش يهضر معاها وديها للطبيب ويشوف شنو المشكل اللي عندها باش تعالج منه تنقص شوية من الماكلة، اولا تخرج تخدم على راسها، تعاونوا في المصروف، يديروا النص بالنص، وهاديك الساعة تاكل كيف بغات. حير وما بقى عارف شنو غادي يدير وشنو الحل لهاد الماكلة الكثيرة واللي ما بيناش عليها. اش بان ليكم دريات الدراري؟ كاين شي واحد عنده بحال هاد الحالة؟ فين شايفين شي واحد تياكل بزاف وكيبانش عليه؟ المهم خليو ليه الراي ديالكم في التعاليق، واللي عارف شي حاجة يقدر يستافد منها. وما تنساوش تابوناو باش يوصلكم الفيديوهات، وما تنساونيش من العيبات l'explore وهذا باش تعاونوا شوية ال compte يطلع. وتهلاو لي فراسكم ودوزو بخير، وتلاحوا عندي الفيديو الجاي.